التركيب ما تركيب، احنا قلنا التصنيع. صراحة احنا لحد الآن وما نظنش يخيبونا، وجدنا أذان صاغية تاع أصدقائنا الإيطاليين باش نوصل إدماج الاقتصاد الوطني تاعنا والتصنيع الوطني في تصنيع السيارات. نظن بعد عامين ولا نوصل ان شاء الله الى نسبه ما بين 30 40%، يعني تصبح ثورة لما تولي تصنع انت بعض اطراف تاع. اذا كان تبعنا الجيش ممكن نوصل لها قبل. اليوم الجيش اللي قلتها هما c'est la locomotive. علاه؟ احنا نسينا بلي كنا نصنع ال moteur Deutz، راهم يصنعوه دروك، موتور بيه بال bloc تاعو، يصنعوا le pont تاع.